الله يسلمك، كان اكو واحد عزك الله كان عنده مواشي ومطايا، والمطايا احنا عندنا بالعراق نقولهن حمير. هذا اجت بباله انه يبيع الحلال ويبيع المطايا ويستشيخ. يشتري له بشت بمكان حمار ويصير شيخ. بالضبط. فشنو راح؟ باع الحلال، باع المطايا، واشترى له ثوب جديد ولبس له بشت، البشت احنا نسميه صاية، واشترى له عصاية جديدة ومشى. دخل على المجلس، المجلس احنا نقول له ديوان، قال لهم انا شيخ. حلو. انا شيخ واريد ادخل بنصكم. طلعوا فيه الشيوخ اللي موجودين بالمجلس، قالوا له انت شيخ؟ قال لهم انا شيخ. قالوا خلينا ننطيه فرصة، يجوز صدق شيخ، هم يعرفون راعي مطاي. المهم دخل يومهم، انت تعرف اللي يحلون المشاكل اللي موجودين بالمجلس هم الشيوخ اللي يحلون المشاكل بين العشاير اللي تصير. فراح قال اكو مشكلة واحنا نريد نودي الشيخ هذا يحلها. ايوه. مثل ما تدري كمين. اي يبون يجربونه. قال اذا اخذ فلوس ووقف ويا الباطل فهو مو شيخ، باع حظه وبخته. اما اذا ما اخذ فلوس ووقف ويا الحق، حتى لو مو شيخ نخليه شيخ، لان وقف ويا الحق. العنتين راح واخذ له قرشين ورجع. لا يا منطق يا حلو. المهم قعدوا اللي موجودين بالمجلس قالوا احنا نريد نعزمه على يوم احنا نقول بيه شعر، والشعر هذا كلكم تقصفونه بيه، كل واحد يقول داعي. راح يحرقونه حرق. راح يحرقونه حرق. ضاع. قالوا هلا يا شيخ ابو فلان. قال هلا بكم. قال احنا عازمينك، تعال عندنا قاعدة مال دارميات نريدك تكون موجود بيها. وصل. ناخذك محتوى. اي خذوا محتوى، والله محتوى مو طبيعي. اسمع ايش يقول. اول واحد بداها من الشيوخ قال باع الصخل والثور وشراله صايه، بيهن يريد يشيخ راعي المطايه. هذا اول واحد شقه. ثاني قال لا بخت لا بي حظ ما حد يشيره، شيخ على صفحة فيس مو على العشيرة. حلو. الثالث قال صاير فريضة وشيخ يقعد دواوين وكل عمره كان تقود بإذن النساوين. الرابع قال كون اللي يريد يشيخ جد جده ثاية. حلو. مو عنده كم دينار وفصل عباية. يشتري له سيارة حلوة. ايه. الخامس قال طلعت علينا شيوخ ما نعرف منين وما يمشي خطوة وياك إلا بورقتين. أنا أشهد. أها. آخر واحد صفن لهم وقال شيخ البخت والناس تركض ورا الصيت، والقالوا واحنا شيوخ كلهم سرابيت. هم سرابيت اي والله.